شكرا لزملائي الاعزاء، كل من زميلي العزيز بلال علام على القناة الصوتية الاولى، والزميل العزيز طارق حسن على القناة الصوتية الثانية. زلزال بدرجة 3 ريختر يضرب الزمالك في 100 عقبه بثلاثيه نظيفة، يفوز فاركو على الزمالك في الجولة 17 من الدوري المصري الممتاز. الهدف الاول جاء عن طريق شكري نجيب في الدقيقة السادسة من عمر اللقاء من خطأ من حسام عبد المجيد، يحرز فيه فاركو التقدم في الدقيقة السادسة. ثم يأتي عمرو جمال في الدقيقة 29 ليؤكد بفوز فاركو في هذا الشوط بهدفين مقابل لا شيء، ويحرز الهدف الثاني. ثم جاءت رصاصة الرحمة من سيف سيري في الدقيقة الثالثة من الوقت بدل الضائع في الشوط الثاني، ليفوز فاركو على الزمالك بثلاثية نظيفة في رسم الجولة 17 من دوري المصري الممتاز، وتزداد الأمور سوءا لنادي الزمالك بعد الجولة 17. مشاهدينا الكرام، نواصل بعد هذا الفاصل، تكرموا دائما بالبقاء معنا.